حتى الناس حتى تفتهم. القائمة هاي هي المطلوبة غير؟ اي. اخوان انتم تعرفونا انا مرة عصائب. ها؟ وقائمتنا هي قائمة نبني مال الاطار. اسمع. قائمة الحشد الشعبي. اوقفي اوقفي، تعي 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 كذابة. تتذكرين المهندس اللي على اساس تاج راسك ياخذون ثاره وغلسوا ضموا راسهم بالطين؟ تتذكرين ايش قال؟ اسمع، اعطيني الفيديو مال المهندس ايش قال. نسمع الحشد راح يشكل قائمة يدخل الانتخابات. اسمع. انت معاها؟ لا، الحشد لن يدخل الانتخابات، والحشد يبقى ضمن المنظومة الامنية والسياسية. اوقف. اسمعت؟ حتى لا يكذبون عليك. المهندس قال الحشد ما يطب انتخابات ولا يطب عملية سياسية، ولهذا الجماعة كيفوا من راح. ليش؟ على مود ياخذون كل اصوات الحشد، او يجبرون عناصر الحشد بانه تعالوا انتخبونا غصبا عليكم. رجعني ذيك الكتابة. اسمع. الناس حتى تفتهم. لا مشي لي شوية هسه عرفوا هذا الموضوع. الحشد الشعبي. اي هم تعرفوها، وسابقا انتم انتخبتوني بالانتخابات مال 21. حرام اذا ما قصرتوا وانتخبتوني وصعدتوني بمقعد رجل، هم مو مرة، يعني مو كوتة. وجزاكم الله والله رجال احلى منك. ها، وكذلك اني بعد انطلقت وياكم باللي نقدر عليه طبعا. اي، وان شاء الله هسه مجالس محافظات مرشحة مالتنا احنا، انا رشح بس نسوان لان يشتغلن. هاي دكتورة يسرى مرشحتنا، ان شاء الله همين تفوز ايدي بايدها ان شاء الله، حتى خدمة مناطق. ليش؟ وقف وقف وقف. شلون فشلتها؟ ارجع لي شوية، ارجع لي ارجع لي ارجع شوية. ايه ارجع شوية شوية، ارجع راح امك بروح وكافي. اسمع باوع باوع بس باوع باوع. رشحتنا ان شاء الله همين تفوز ايدي بايدها ان شاء الله، حتى خدمة مناطق. ليش؟ لانه انتم ما تقصرون، ما قصرتوا، ان شاء الله ما تقصرون وياها، وانا بخدمتكم. طبعا المرشحه مالتها كل شيء ماكو، دكه بنك ولا تدري اصلا ايش تسوي، بس خلي انتخبوني عافية، قولوا لهم خلي انتخبوني، قولوا لهم بروح امك، قولوا لهم بروح امك. شغل شغل خلينا نضحك شوية. وانا ما اعوفكم. حتى حرام علينا. يقول انا ما اعوفكم. اي باوع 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 حتى تشوف الوجوه. باوع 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 باوع. قائمة نبني. قائمة الحشد. قائمة الحشد. كذابة كذابة، الحشد ما شارك بالانتخابات. هادي العامري وشيخ قيس. قائمة الشهداء. اي قائمتكم. قائمة اخوة زين. واحنا بالنسبة لنا انا دكتورة يسرى احنا مرشحون. باوع باوع. ها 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 ليش ارجع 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 شوية. ليش مغطي وجهك؟ ليش؟ لا لا مشي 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 خلينا نشوف ليش مغطي وجهه. مشي مشي. اي اي اوقف اوقف. ليش غطيت وجهك؟ ليش ما قامت العصاعص؟ ليش غطيت وجهك؟ ما تريد احد يشوفك انت وياهم؟ وش انت مخبله عاقلة؟ هاي الناس تجيبكم حتى تخلص مصالحها، عندها كم شغله براسكم، لانه انتم كذابين ما تشتغلون. انتم بس تجون وقت الانتخابات فهم يعرفون، يقول لك على الاقل نستفاد من عندهم، ويقولون رجع لي وجهها على مود تجيب وجهها، ويقولون انه شعره من جلد خنزير مو من جلد كلب، لانه الكلب بفايده.